نتكلموا عليه نشيروا ليه، هو فات المغيله انهم فوتوا. انت في 87. 87. 60 هكتار لوزارة التعليم، وخرجوا منا اساتذة وخرجوا اطر. هي فين دار دابا الكليه؟ دات كليه علوم في الطريق ديال تاكزيرت. خرجوا منا اطر وخرجوا منا اكفاء، ولحد الساعة داو الحقوق ما استفدوش. ما شديتو حتى حاجه؟ ما شدينا حتى حاجه. دوك نشدوا الفلوس، خلي الفلوس تخرج. اش كانوا، شنو في الاتفاق، شنو كان؟ الناس برانيه. بغاو هادشي دوزنا معاهم في الحوار مع الوالد. داروا الناس، مشاو والدينا اللي كانوا حاضرين، شكاو في الرباط، شكاو هنا، قال مودي دوك الناس اللي قصتهم في بلادهم عطاوهم، يتم استعواض ارض بارض اخرى، عطاوهم فلوسهم. خلصهم. حاولوا معاهم تعيا وقال لهم لا، غادي يديروا بهم شي مشاريع، ديروا بهم شي صناعات، ديروا شي حاجه. رفضت الناس داكشي، عيقوا لبوا عليهم، قال لهم ديروا واحد التعاونية فلاحيه. داروا تعاونية فلاحيه، تابعهم في ذاك المسلسل تاعهم، ما عطاهمش فلوس. داروا جمعية سكنيه، فشلوها لهم، حاولوا مرارا. يعني من 87. 87 ما استفدناش. استفدتوش. الناس ولات سائمة التفويت، قالت الا فوتنا ثاني انت غادي 28 عام دابا. 28 عام تقريبا ما استفدش. اذا كيفاش المنطق تيقبل بالله غادي نفوتوا قطار بخمسة البقاعي، في حين القطار تعطي 40 بقعه، في حين انه القطار في الاماكن المجاورة، الاراضي المجاورة لاراضينا، توصل حتى 400 مليون سنتيم حتى 600 مليون سنتيم؟ وكيف يعقل ذوي الحقوق اللي هي افراد قبايل. كثيره، افراد كثيرة ديال ذوي الحقوق، كثيرة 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 جدا، ما غادي تكفاهمش ديك النسبة ديال خمسة بقاعي في القطار. وما عندناش حتى اللائحة الرسمية ديال ذوي الحقوق اللي يحضروا عليها ويصادقوا عليها الناس، وما حتى شي جمع عام. خلقوا لكم الفتنه. ايه فتنه، متفق معك. دابا جمع عام ما عمرو كان، وصالح وسنينا وبالله وتعلقت في المقاطعات وفي المشاويات بالله كاينه لائحة رسمية مازال ما حددناهاش. حنا تفاجئنا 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 جدا، ومازال الناس ما قراش المصير ديال الارض. الناس تتعيش على حساب هذيك الارض، هي اللي عندهم، هي هي اللي بقات. المصدر الوحيد للعيش الكريم. هاد الناس هادو ما عندهم حتى حاجه، هاد الناس ما عندهم حتى حاجه، الناس طبقه هشه تتعيش على ديك الارض. بغاو حتى هما ملي وصلت للبني بغاو يستافدوا ويستافدوا وليداتهم، ويديروا حوانت ويخدموا وتحد من الهشاشه. دخل المجال الحضاري. ومن هنا ترفعوا الولاء لسيدنا وتنطالبوا باش ينصفونا هاد الناس. عاشر. احنا من الصباح حنا كاين هنا، ما سمع منا حد، تبعنا تعرضات ما سمعنا حد، وعاش الملك، عاش الملك.